السلام عليكم. نحن اليوم بالجامعة بدنا نسأل السؤال القوي، إنه غير الزمالة الدراسية والعلاقات الضرورية، هل تؤمن بوجود صداقة بريئة خالية من أي مشاعر بين الشاب والبنت؟ تفضلوا نسأل. لا. لا لا، ما اتصور لا. ما اظنش. طيب لازم يكون فيها إن. اقدر اقول لا. صراحة ايه. مجتمعنا it's a bit different، فحيكون ما بعرف، بحس ممكن تطور الأشياء أكتر، بس مو معناها إنه كلهم. هلا ما في مجال تكون بريئة يعني أكيد. Definitely it will carry emotions because it is a long-term relationship. ما أعرف. No idea. هي على حسب كل واحد والمجتمع اللي كان مخالطه من أول. مالي مصلحة شيء والله أنا. طيب. لا. الزمالة الجامعية ممكن يكون في بيناتهم يعني بروح بحضروا كلاسات مع بعض نفس الجامعة مع بعض ممكن، بس الزمالة غير هيك ما أتوقع أنها تدخل من المشاعر الصراحة. لا أكيد راح تدخل مشاعر. لا أكيد، قد ما كانت بريئة ممكن توصل لمرحلة تكون يعني غير خالية من المشاعر. كثرة الاختلاط وكثرة العلاقة مع الشخص ممكن بلحظة من اللحظات تكسر الحاجز بيني وبينه، فلمرحلة من المراحل حتبطل تكون بريئة. إذا كان الواحد مربى أو عنده أخلاق خلاص ما راح يصير في مشاكل. غالبا لا. كشاب وبنت لحالهم لا، يعني المفروض يكون الوضع ضمن إطار معين، مثلا مثل إطار الجامعة مثلا، لأنه بعد هيك على طول المدة على طول الحديث بيناتهم ممكن يتطور الوضع يصير فيه مشاعر. والله لا، ما في تجربة بهيك موضوع يعني اطلع انه، فما بعرف كيف بدي اقول لك، بس ما يعني ممكن تصير وممكن ما تصير نفس الوقت، يعني ممكن الشخص ما يتفاهموا كثير يعني، فما بعرف. انا بلا بؤمن بالعلاقه بين الشاب والبنت حتى لو برا الجامعه علاقه صداقه ومن تجربه كمان، بس بدون مشاعر. بس هذا الشيء بيتطلب وعي كثير كبير. يعني مثلا ممكن خطيب رفيقتي مثلا، فأنا بالنسبة لي في بيناتنا علاقة جدا جدا راقية ومستحيل تلاقيها حتى بين أي اثنين، فأي بؤمن بها. طب هذا الوعي موجود بمجتمعنا؟ أكيد لا، يعني قد ايه 1% منلاقي. يعني فاجأتني بصراحة بآمن إنه في يكون صداقة عادية بين شاب وبنت، ما هي قصة. غير الزمالة وصداقة لا، ما في. السؤال مرة ثانية. سؤال مرة ثانية، جميل. غير الزمالة الجامعية والشغلات الضرورية بالتعامل بين الشاب والبنت، هل تؤمن بوجود صداقة بريئة خالية من أي مشاعر أو إعجاب متبادل بين الشاب والبنت؟ ما أدري، بس أوكي. It's so weird. أوكي، شو اسم هذا السؤال؟ For me أنا أحس إنه العلاقة بين الولد والشاب إنه لازم تكون بين حدود. أكيد. لا طبعا. أبدا لا يمكن. لا طبعا. خارج نطاق العمل بقوة لا. لا هو أكيد ممكن يكون في مشاعر، بس مش شرط لازم يكون يعني. أكيد طبعا. لا ما أعتقد إنه ينفع. لا. لا ما في شيء. لا. إذا كانت بلا حاجة وضرورة أو داعي لا، إلا ما يدخل فيها مشاعر. معظم الشباب بدهم يحكوا مع بنات مش عشان بس صداقة، معظم البنات بيحكوا مع الشباب على أساس إنه زي أخوها يعني صحبة وتعتمد عليه وأبصر شو بس هو تلاقيه بالأخير هيك إنه هو هيك تفكيره بمكان تاني تماما، بده يظبطها من هالحركات. مهما كان ماكو شغلة اسمها علاقة بريئة إنه بين الولد والبنت، مهما كان إنه مرات حتى تكون علاقة بريئة بس مرات تتطور إلى مراحل لما يبقوا مثلا ويحجون ويا بعض. غير العلاقة يعني الزمالة مثلا الطبيعية أو العلاقات الضرورية، هل في علاقة صداقة بريئة بين الشاب والبنت؟ لا. ما في شيء. لا. ليش طيب؟ أصلا تركيبة الرجل إنه يميل للمرأة، وتركيبة المرأة أنها تميل للرجل. كأنك تقول هل يمكن أن نقارب بين مغناطيسين ولا يتجاذبان؟ لا يمكن، كذلك الرجل والمرأة. لأنه الذكر ذكر والأنثى أنثى، التجاذب بينهم شيء رباني، ما حد له سلطة عليه. لما يجي حد يحكي لي إنه إحنا بنتحكم بغريزتنا ونتحكم إنه بمشاعرنا وتعاملنا مع الآخرين، هاي شيء صراحة مو منطقي، لأنه بيخالف الفطرة البشرية. لأنه هاي فطرة البشر، يعني بيميلوا للجنس الثاني، كان ذكر كان أنثى. حتى الأب والأم، الولد بيميل للأم أكثر، البنت بتميل لأبوها أكثر. ما اجتمع رجل وامرأة إلا كان الشيطان ثالثهما. الحب مراحل، أهم هذه المراحل هو التواصل بين الطرفين. التواصل سيولد عواقب، أنت تشوفها النهاردة، تشوفها بكرة، تشوفها بعد 100 سنة. يعني إلا ما يشوبها شائبة بصراحة. ما في شيء هيك بدون مشاعر بريئة، وإلا ما كانت حرام بالأصل يعني أصلا، لأنه هي لأنه العلاقة بين الشاب والبنت من هالنوع إلا ما يرفع فيها الكلفة ويصير فيها ألفة، فلا إلا ما يدخل فيها مشاعر. يعني طبيعة الرجل مع الأنثى غير طبيعة
الراجل مع الراجل. طيب انت كيف تعامل زميلاتك بالشغل؟ والله ضمن ضوابط وضمن الحاجة يعني إذا بحتاج. ودراسة ما دراسة إنه الشغل أكو بالموضوع أوكي، بس خلص فترة معينة بعدين خلص. علاقة طيبة الحمد لله، بحاول أراقب قلبي على قدر المستطاع. في كتير شغلات ممكن مثلا غض البصر، ممكن أنا بلبسي، ممكن إذا اضطريت وأتعامل مع شخص معين حطينا مثلا بجروب واحد بكلاس أو كذا، حاول قدر الإمكان إنه حديثي معه يكون بعيد عن المزاح، ممكن يكون يعني للضرورة، انتهت الضرورة خلاص انتهت العلاقة. تمام. وبما إنه هي يعني محجبة وهذا، فالحجاب مو بس ستر للجسم أو للرأس، هو كمان بيدل على أنك فتاة مسلمة، أكيد لازم تتعاملي مع الشباب بوفق أخلاقك وقواعد الدين الإسلامي. يعني بتخلي دائما مسافة بينك وبينها. حلو. إنه بس تحكي للضروري شغلة زي. طيب مثل ما شفنا بالمقابلات والناس اللي سالناه انه لابد يكون في مشاعر شئنا ام ابينا بشكل او باخر بالصداقات اللي عم تصير. طيب هذا الشيء شو حيؤدي اولا انه يصير في تشتيت عن هدفك الرئيسي. انت جاي مثلا عم تدرس، بطلت عم تدرس، دخلت المشاعر والعواطف، فشتت لك تفكيرك عن الموضوع، فراح التركيز على الهدف والانتاجيه. الشغله الثانيه انه انت لما تفوت العواطف او المشاعر ما حتضل شيء خلص كامل وما هي، لا، العواطف تولد افعال، فالافعال شو بتكون تطور بالعلاقه. العلاقه ما بتضل خلاص اجاوب وبسكتوا، لما تستمروا على مدى طويل واعاده وتكرير رح تروح لابعاد اخرى. فالاسلام لما وضع ضوابط للتعامل بين الذكر والانثى ما كانت لتقيدنا ولا لتخرب علينا الحياه، انما كانت بالدرجه الاولى رح تحافظ على عذريه القلب وتكون مشاعرنا بمكانها الصحيح. فمو الواحد مع اي زميل او زميله فات معهم بمشاعر وادى هذا الشيء لتشتيت، انما على المقابل كانت المشاعر بالظروف والمكان والشخص المناسب، فساعتها الواحد بيحس فعلا بروعه هالمشاعر هي اللي الله منحه اياها وكانت جزء من الفطره. فمو مشكلتنا بالتعامل بين الذكر والأنثى بقدر ما هي مشكلة بالضوابط اللي بتحكم هذا التعامل، بالتالي بتؤدي يا أما لنتائج إيجابية يا أما لنتائج سلبية.